يقدمها اكيد بعد دكتور عماد الزبيدي باعتبار هو كان ويانا. دخل مقدم اساسي بعد دكتور بالحلقة. عماد الزبيدي، انت تقدم الفقرة القادمه. اما الان نعم. مع الشاعر الكبير، حرق احشيها. الشاعر الكبير المتزوج اربع نسوان، همين. السيد سعيد الصافي. حي الله. محمد منور ابو عباس، يا هلا ويا هلا ويا هلا، حياك الله. حياكم الله. وكل أحبائي. هلا بيك. حجي عماد، ايش عنده وياك؟ حجي عماد الزبيدي يريد يخلق لي مشكلة. وحده. المرة إذا قلت لها هاي الثالثة. إيه. فد مرة اتلاطف، قالت لي ما تتزوج والزفة علي. خوش. قلت لها، قالت اسوي لك زفة تخبل. قلت لها رحم الله والديك، بس قالت ما قلت لي لوين الزفة. قلت لها لوين؟ قالت لي للمقبرة. وبالاخير تدري ايش قال سيد؟ اسحق طاغم رشيد. سيد حسنين. دكتور عماد يجي هي طلابه وهي عندها نية زفنا للمقبرة. سيد استاذ حسنين. يحيى، عندك مداخله؟ عفواً. حتى ناخذ سيد سعيد بعد بالكلام. لا، هو ابو عباس. إيه. حج عماد قال له انت متزوج اربعه، قال له لا والعباس ثلاثه، يعني على اساس ثلاثة قليلات. والعباس ثلاثة. بس هي كل الدلائل تشير على انه اكو رابعه في الطريق. هاي الرابطة الجميلة اليوم. دعني اغتنم هذه الوقفة القصيرة يا الله. لارحب بمن ضم معنا ايضا في حلقة هذا اليوم. متاخرا. يعني كان يمشط. ما يخالف، متاخرا بالتالي. كان ياكل. ما ياكل. مو هو يجوع بسرعه، ضعيف. بسرعة يا ملا مرتضى أهلاً الحميداوي، وسهلاً. حياك الله. الله اهلا يحفظك. وسهلا طبعاً. ومرحبا. الله يخليك. حيا الله ملا مرتضى. اسعد الله ايامك. الله يخليك. وايضا سيد طالع باكوي، اليوم شوي متاخر هم علينا. يا الله سيد طالع. تمام. روزة بخير، اسعد الله ايامكم عيد في ميلاد الامام الحسن، عيد تقبل شما الله. مبارك باشد ان شاء الله. تشكر شرفتنا. میکنم، تشکر میکنم. الله يبارك فيكم ان شاء الله. ممنون. نعم.